اهلا وسهلا، مرحبا بكم على قناة باب كندا، كندا والعالم من اي بلد دون استثناء. كنشكركم على التفاعل وعلى التعاليق ديالكم وعلى التساؤلات ديالكم، دائما في اطار الهجرة الى كندا بطرق مشروعه قانونيه، الا وهي اما الدخول السريع ولا عبر عقود العمل، ولا الناس اللي عندهم اختيارات اخرى، راه كاين برامج كثيرة كيف قلتها دائما. وعملت واحد ال post دائما ومن بعد الكوفيد كورونا، قلت لكم ان راه كندا وكيبيك غيعرفوا واحد المشكل كبير وخطير. كنت كنقول كبير، دابا كنقول خطير، حيت la situation a changé، الوضعية تغيرت. ملي كيقولوا la situation، مني كيبدلوا الحالة من نقص كبير الى نقص خطير، كتاكد الكلام. كيف شفتوا، خرج رئيس وزراء، هاد رئيس حزب اليمين المحافظ العين، قال لهم راني درت مرسوم مشروع لدخول 70,000 مهاجر إلى كيبيك وحدها. 70,000 مهاجر. الناس اللي كتعرف ومتبع هادشي ومهتمة بشؤون الهجرة وقوانين الهجرة، وحتى نتوما كتبعوا هاد الحلقات، قلت لكم هاد الحزب عمل 37,000 2019، دابا بغا 70,000. غادي نوريها لكم على الشاشة، شوفوها، راه قرار ديال رئيس الوزراء. في نظركم من 37 إلى 70، ودائما أنا 70 راه كتبقى relative نسبية، 70 بالنسبة لي أنا راه 100 120. هما ما كيقدروش يقولوها، كيخافوا من احزاب المعارضة المتشدده ودوك الناخبين ديال المناطق المتشددون، ما يقوله ما لا يفعله. هادشي راه معروف في الهجرة وفي السياسه. كيقول 70 وكرا 120 غادي يدخل، هادي اكيد. وراه نقصوا الناس متبع Arrima، les tests linguistiques و les conditions، راه نقصوا le score. الناس دابا اللي عندهم اختبارات اللغة وعندهم الشروط، ما رجعش الشروط كلها باش ما يكونش تكرار الكلام، راه le score هادشي راه شفتو يومين هادي، le score ديال ال test linguistique en français et en anglais، surtout ال français بالنسبة للناس اللي بغات تدخل كيباك، لان الفرونسي الاولى. اللي عندك جوج راه سير، راه عندك l'entrée fédérale، عندك des compétences solides في un test في اللغه، يعني راه عندك 50 points plus. كنتكلموا على Arrima، راه نقصوا دابا B2. الناس اللي كتفهم في هادشي ممكن تحصل على score ديال كيبيك. هادشي خصو حلقة خاصه، بس الناس اللي كتسمع ومسجله في Arrima B2 راه مقبول، كتقدر تهز وتعطيك des points moins، ماشي دوك les mêmes points comme avant. دابا نشرحو في هادشي باش نقول لكم راه الشروط نزلوها كيباك، بداو كي يهبطوا ديك الشروط الكبيرة وداك الشيء. كنت كنقولها، كنقول لكم راه غيضطروا يعملوا تسهيلات وغادي يعملوا تراجعات، احبوا ولا كرهوا. علاش؟ ايام يخربق، نقولها بالدارجه، ايام يدخل ويخرج. راه كنقول لكم الصراحة بدون الوان، sans détour، sans maquillage. On va utiliser la robotisation، غادي نخدموا الناس les jeunes. انا هذا البرنامج حضرت فيه وعرفتو، كيخدم ناس عندها 14 سنه، اطفال. قانونيا ممكن هنا في كيبيك في les régions 14 سنه. بالنسبة لكم انتو الدول، اي دولة عربية ولا هذه، 14 سنة كنظن راه كيلعب في الشارع ولا كيلعب في الملعب ولا كيلعب مع اصحابه. Non، 14 هنا كيفيق مع 6 الصباح، كيبدا الخدمة مع 7. في les ماشي ايامات الدراسه، كنتكلموا ايامات العطلة ولا fin semaine، العطلة و les fins semaine. باش نبقاو وحدنا القانون، خصك حتى 16 سنة تبقى في المدرسة الزامي. كنتكلموا في العطل، خدمهم 14 سنه، راه شيء لا يصدق. خدم الشيوخ، ملي كنقول الشيوخ يعني الناس les gens âgés، يعني العجزة بالعربيه، الناس متقدمون في السن، متقدمون في السن 65 سنة وما فوق. كاين اللي عنده 60، ولكن الاكثرية 65، 70، 72. oui، بالنسبة لكم نتوما 70 سنة كتقول راه السيد راه مريض، راه خصو، راه عاجوز، شيخ. Non non، راه كيخدم هنا في Tim Hortons، McDo، les restaurants في هادي، وحاليا كاينين. oui، باش تعرفوا الازمه، ايام يدور ويخرج، واش كله ما فادوش. قالوا لي بلا ما تبقى دور gauche droite، حنا راه غاديين في حيط وضربنا حيط وغادي تولي عندنا واحد الازمة خطيره. اسيدي رفع ودخل. راه حاليا دائما 70,000. كيباك، ما كنتكلموش على كندا، كيباك، في اسرع ما يمكن وبشروط. le score انا كن confirmer ها لكم ديال ال test linguistique، هبطوا راجعوا Arrima، ديروا l'évaluation اللي عطيتكم، راه c'est auto-évaluation gratuite. عطاتك des scores، des points، تقدم، ما عطاتكش تسنى، حسن. حاجة اخرى، واخا le test linguistique شي ناس كنشوفهم le test linguistique ما جبتيش فيه واحد le score، تسنى واحد 2 semaines، 3 semaines، عاود. ماشي عيب، انا راه كنقولها لكم. كتجي عندك 40 سنه، عندك 35، عندك 50، كتمشي تعاود دراسة من جديد. ماشي عيب l'orientation، ماشي عيب التعليم، عمره ما كان عيب. في البلد ديالك سير حسن اللغه، دير دراسه، des cours، حسن اللغة وعاود le test، عاودو باش تطلع le score ديالك، باش تشوف الاخطاء اللي عملتي. هذا باش نعطي الناس des trucs باش تنجح في هذه القضيه، حيت الا جبتي les points surtout في Arrima غادي تدخل. les médecins، les infirmières، كنتكلم على المغرب، تونس، الجزائر، لبنان، Maurice، Cameroun، هادو كلهم غادي يعترفوا ليهم ب les diplômes ديال les infirmiers، infirmières. الناس اللي كيسمعوا الممرضون، الممرضات، اين؟ راجعوا الحلقه، راه كاين تسجيل والتسجيل كاين، و Québec Monde، Québec International، الموضوع راه حاليا كيدور، ماشي كنتكلموا من فراغ. كنعطيكم المعلومة الوزارية المؤكدة الموثوقه، ما يمكنش نقولوا كلام ما كاينش. غادي يعترفوا ليهم كيسموها la diplomation، هذا terme جبدوه، ما غاديش نشرح علاش وكيفاش، خصو حلقة تاهو. حطروا ان هاد les diplômes ديال هاد الدول اللي ذكرت من غير فرنسا وبلجيكا، هادوك كيعترفوا ليهم. انا كنتكلم عن الدول شمال افريقيا والعربية وافريقيا، الدول الاوروبية بحال فرنسا كاينه convention، كيعترفوا ليهم automatiquement، ما عندهمش مشكل. حتى les médecins كاينه واحد النصيحه، راه كيستقطبوا في les médecins في كيبيك وفي Nouveau-Brunswick، في مانيتوبا، surtout حتى هي كيبيك، الناس les francophones، les médecins، وداروا تسهيلات. وكاين واحد القضيه، الناس ما عرفتش حيت كاينه هاد الطريقة هذه، غادي نقولها لكم مباشرة وما كتقعش. الناس اللي داروا شي stage ولا عندهم شي دراسة تثبت انه، كنهضر على la médecine في la France، راه كاينه واحد الاتفاقية بين كيبيك و فرنسا، كيبيك و la France، واخا تكون un médecin étranger ولكن عندك qui prouve ان راه درتي تما دراسة ديال la médecine ولا stage ولا vous avez travaillé، اشتغلتي في شي hôpital تما، راه كتدخل بواحد الطريقة سريعة وكيعترفوا لك بالدبلوم ديالك. سمعوها مزيان وبحثوا، هذه مواضيع كبيرة وكن كنلخصها. كاين هادشي كله علاش كيبيك، Québec Monde، Québec International، Talent Montréal، هادو كلهم برامج. Destination Canada كنظن راه سدو، قفلوا. يعني الناس اللي توصلوا ب les invitations، كنتمنى لكم التوفيق، كنتسنى التعاليق ديالكم. les techniques pour passer des entrevues عملتها السنة الماضيه، لا بغيتو راه نقدروا ندير يعني ان شاء الله حلقة مقبله على هذه القضيه. كاين واحد التظاهره، دائما التظاهرات وهاد الملتقيات فاش كتفيد؟ راه كي évaluer وكم، كيدير لكم واحد التقييم بطريقة غير مباشره. انت comme candidat، هادي c'est des techniques، tu lances les filets، كترمي الشبكة ديالك، comme métaphore، بحال شي صياد كترمي الشبكه. شنو هي الشبكه؟ les compétences، les qualifications، les expériences، les diplômes ديالك كلهم كترميهم. هاد les employeurs و les recruteurs راه عندهم accès على هاد les profils، كيشوفوا، كيبان له شي profil. دابا راه c'est des algorithmes، ما بقاش داكشي القديم خص دوز كل CV وتشوف. هذا algorithme كي cherche، عنده des points، عنده كيشوف واحد les points كيدخلوا. هادشي باش خدامين les bureaux de recrutement دابا fiables، الكبار، ماشي صغيورين، الكبار les bons. وحتى ال gouvernement كي détecter، détection، كيجبد، كيبدا يجبد وكيصيفط. Voilà, conforme, conforme. اخرين كيبداو ياناليزيو. ما تنساوش راه des centaines milliers de CV اللي كيدخلوا كيباك في هاد الملتقيات داكشي. انت ما خسرتي والو، راه c'est un algorithme automatique هو اللي خدام، ماشي un être humain. عارف كيدخل l'être humain en fonction كيبدا analyser. هاد التظاهرات راه هي هذه الطريقه، راه الناس كتدخل بهاد العقود العمل وكتلتحق وكتحصل على العقد بهاد الاجراءات هذه المجانية دائما وبدون وسيط. راه الوسيط بالنسبة كيقول لك انا نعمل لك conseil ولا كيفاش نقول له consultation، ما عندكش اللغة ما يزيدكش اللغه، هو ما عندكش diplôme plus diplôme يعني convenable ما غاديش يختار عليك الدبلوم، ما عندكش l'âge ما غاديش ينقص لك من l'âge ديالك. هادشي راه انت اللي كتعملو. انا conseil ملي كيكون عندك un problème، oui ملي كيكون مشكل juridique، هنا كيبغي une intervention ديال un bureau conseil, un conseiller juridique fiable accrédité، ماشي consultation. راه consultation auto-évaluation هادشي كنعطوكم مجاني كتعملو لراسك. اما الا عندك مشكل oui هذيك امور اخرى. انا ندخلوا الموضوع باش نعطيكم كيفاش تسجلوا وتشوفوا هاد التظاهرات. تسجلوا اللي فيه المواصفات دائما راه كيتوصل ب un courriel باش كيقول له حضر ان راك انت ça va recevable, oui y a un potentiel, c'est comme ça. ما توصلتيش ب courriel, faut essayer plus tard. ندخلوا الموضوع. قلت لكم دائما حنا في la santé كتكلمت عليهم recrutement Santé Québec, ministère de la Santé, service Santé Québec étranger. هادي بلا ما نتكلم، les infirmiers, infirmières, préposés, les médecins, foncez، ما تبقاوش تسناو، ما تبقاوش، راه غادي يجي واحد الوقت تبدل. انا كنتكلم لكم Abitibi. Abitibi هادي c'est une région ماشي مونريال، خارج مونريال، مكناس، فاس، السعيديه، بحال في المغرب عندنا هكا، ماشي كازابلانكا ولا الرباط، هي هادي les régions. وراه كيباك كبر من المغرب كنظن 5 fois ولا 6 fois في المساحه. تصوروا كيباك في المساحه. هادو كلهم des offres d'emploi. داكشي ما غاديش غادي نعطيكم باش ما نطولوش في هاد. Prénom، تكتب ال prénom ديالك، l'adresse courriel هاهي بوزو وكتسجل في المواصفات. غادي يعطوك email, faut le faire vite. اشنك le statut ديالك في كندا؟ Vous êtes salarié, nouvel arrivant, شوفوا citoyen, travailleur, autre programme اللي كي intéresser. ها هو واش من programme بغيتي، TNO، يعني هادو les programmes اللي كنتكلموا عليهم: mobilité francophone, résidence permanente, recrutement international, recrutement. شوفوا نتوما اش بغيتو، autre. شوفوا نتوما، j'accepte, vous dites oui, commentaire بغيتي تجي d'un petit mot, oui, envoyer. ها هو هادشي كله session d'information sur l'immigration, immigration هادي راه gouvernementale jusqu'à le 4 novembre. غادي تعملوها تسجيل avant le 4 نوفمبر. كنتمنى لكم التوفيق دائما. نعجبكم هذا المحتوى، وزعوا الفيديو اللي كيتعم الفائدة وكيستافدوا الناس. راه كاينين الناس عندهم امكانيات ومؤهلات وما عارفينش، كيصحابوا كندا جبل عالي وهو راه في مستطاع عندك الشروط الاساسيه. شكرا لكم والى اللقاء.